السلام عليكم خوتي خواتاتي. اذا هاد النهار جيتكم بواحد الطريقه جديده ديال الاسترخاء والتامل. هاد التقنيه سميتها تقنيه تشولز، وهي كتعتمد بالدرجه الاولى على تحرير الشد العضلي العصبي باش بالتامل الخيالي. يعني هنايا كنعتمدوا على الخيال في لتوصل واحد الاسترخاء اللي هو كامل. اذا هنا الشخص اللي غادي يطبق هاد التقنيه على شخص اخر كيعتمد فقط على الصوت ديالو، وكيحاول يوجه الشخص اللي يعمل هاد التقنيه هذه، كيحاول يوجهه لواحد الاسترخاء كامل. كيفاش كيعتمد بالاساس على انه يخوي ليه الدماغ ديالو والافكار ديالو من كل حاجه سلبيه، من كل الم يعني عايشو، يقدر يكون نفسي او عضوي، باياش بالتنفس او يعني كيحاول انه يفيزواليزي صور ايجابيه في المخيله ديالو. اذا هادشي كيعاون الجسد باش يسترخى، وباش يعني الذهن ديالو يعاود يدمج معطيات جديده. اذا الهدف الاول والاخير ديال هذه التقنيه هذه اللي هي تقنيه تشولز، وهي تقنيه للاسترخاء والتامل. الهدف ديالها هو كما قلنا تحرير الشد العضلي العصبي. اذا من بين المسائل اللي كتعتمدهم هذه التقنيه هذه هما الجاذبيه والحراره. اذا بالنسبه للجاذبيه فهو تعبير على الاسترخاء العضلي، اما الحراره فهي تعبير على توسيع الأوعية الدموية. داكوغ. اذا نبداو ببركه الله. التقنيه اول حاجه كنطلبوا من الشخص انه يديرها، وهي اننا انستاليوه او لا اننا يعني نلقاو له واحد لا بوزيسيون اللي كتكون يكون مرتاح فيها. اذا هاد التقنيه هذه تقدر تطبق على كرسي، كما تقدر تطبق على فوتوي، كما تقدر تطبق على واحد الوضعيه اللي هي وضعيه النوم. وبالتالي انا بالنسبه لكاع تمارين الاسترخاء كان بصراحه كيعجبني انني نطبق الوضعيه ديال النوم. اذا كنطلبوا من المريض انه او الشخص، لان كل شيء كونسيرني بهاد العمليات وبهاد التمارين ديال الاسترخاء والتامل. اذا كنطلبوا من الشخص انه ياخذ هو الوضعيه اللي كتعجبه. حنا نفترضوا على ان الوضعيه هي وضعيه النوم. كنطلبوا منه انه يغمض عينيه. اذا وهنايا انا غادي نبدا معكم الحصه، سيتادير انني غادي نعتبر على انكم غادي تخدموا هذه الحصه هذه. داكوغ. اذا اول حاجه كنطلب منكم ديروها انكم تسترخاو مزيان في الوضعيه اللي كتعجبكم. وغادي نبداو دابا بالتجربه ديال الجاذبيه. اذا شنو هما الاعضاء او الاجزاء في الجسم ديالكم اللي كتحسوا بهم ثقال؟ واش يديكم؟ واش رجليكم؟ واش راسكم؟ ولا راسكم فوق الكتاف ديالكم؟ اذا حاولوا تحسوا مزيان بهذا الاحساس هذا ديال الثقوليه، وحاولوا تزيدوا منه في هذه الاجزاء هذه اللي هي اليدين
الرجلين والراس على الكتاف. خاصكم تحسوا براسكم ثقال، تحسوا براسكم مرخيين ومرتاحين. خليو التنفس ديالكم حتى هو يتقال، يديكم تقال بزاف، رجليكم تقال، بحال الا راكو وزن واحد فوق الناموسية ولا فوق الكرسي. تقالين رجليكم، يديكم، راسكم، كتحسوا بهم تقالين ومرخيين بزاف ومكالمين. تحسوا بهاد التقولية هادي، حاولوا تحسوا بها مزيان. من بعد كندوزو التجربة ديال الحرارة، وانتوما محتفظين بهاد الاحاسيس ديال التقولية. كندوزو دابا الاحاسيس ديال الحرارة. حاولوا تخرجوا اكثر المناطق في الجسم ديالكم اللي كيكونوا سخان، مثلا اللي كتحسوا فيهم بسخونيه، مثلا يديكم، عينيكم، الركابي ديالكم وليكود ديالكم. فهاد المواضيع هادو حاولوا تحسوا بالحرارة، حسوا بالحرارة خارجة لكم من اليدين ومن العينين ومن الركابي ومن اليدين ليكود فرنسي. وحاولوا تخيلوا لأن هاد المواضيع هادو بحال الا فهمتي، بحال الا خارجه منهم واحد النار دافيه ومكالمه. تخيلوا بلي ان هاد النار هادي الصغيره والدافيه والمكالميه، تخيلوا على انها كتنطلق في الجسد ديالكم كامل، كتخلي حتى بلاصه في لو كور ديالكم. حسوا بها كتحرق الستريس، هذيك النار الصغيره الدافيه، حسوا بها كتحرق لكم الستريس ديالكم، حسوا بها كتحرق لكم القلق ديالكم، الالم ديالكم، الحزن، كتحرق كل حاجه خايبه كتحسوا بها. حسوا بهذه القضيه مزيان، حسوا بهذا الاحساس وخليوه ينتشر في الجسد ديالكم. خليو هذه الحراره تحرق لكم كل حاجه خايبه. ودابا غادي ندوزو للشد العضلي. خليو العضلات ديالكم تسترخى، رخيوهم مزيان، رخيو العضلات ديالكم مزيان، الوجه ديالكم حتى هو رخيوه مزيان، بحال الا شي ريح زوينه كتصوت لكم على الوجه ديالكم. حاولوا انكم كذلك ترخيو دوك اليدين اللي كانوا ثقالين في الاول، رخيوهم مازالين سخان ومرخيين. كذلك الرجلين اللي كانوا في الاول ثقال حتى هما رخيوهم، وحسوا بديك الحراره اللي هضرنا عليها في الاول. مهم دابا خصكم تسترخيو العضلات في اقصى حد عندكم. يلا
مرخي والعضلات ديالكم مزيان. ودابا تخيلوا راسكم بلي راكم في البحر، تخيلوا راسكم بلي راكم في البحر مسترخيين على الرمله، ديريكت على الرمله، والشمس ضاربه لكم في الوجه ديالكم، الجسم ديالكم ثقيل فوق الرمله. حسوا بهذا الاحساس، وتخيلوا باللي الشمس كتدفي لكم الوجه ديالكم والجسم ديالكم. هذا الإحساس بأنكم بعاد على كل شيء، بعاد على كاع المشاكل وصداعات الراس. كتحسوا براسكم مزيانين وانتم مستلقين على الرملة الدافية، تحسوا براسكم مزيانين وانتم مدفيين بحرارة الشمس، مرتاحين مع راساتكم، مرخيين بوحديتكم أمام جمال الطبيعة. وحاولوا تخيلوا داك الصوت ديال البحر، الصوت ديال المواج كيمشي وكيجي. تخيلوا داك الصوت في ودنيكم ديال البحر وديال المواج اللي كتمشي وتجي، وديال الاصوات النورس. التنفس ديالكم مرخي حتى هو مرتاح. ودابا الا بغيتو تبقاو هكذا واحد الوقيته في هذا التخيل الزوين الجميل، نخليكم هكذا. وإلا بغيتو تحلوا عينيكم حلوها. كنفضل انني نخليكم واحد الوقيته مع الموسيقى ومع هذا الخيال التأملي الرائع.